اليوم إن شاء الله محاضرتنا عن الفيزيكال اكزامينيشن. فيزيكال اكزامينيشن اللي هو أساسا الفيزيكال اكزامينيشن أو زي ما مسمينه احنا نيرسينج اسسمنت، هو جزء من النيرسينج اسسمنت. فده موضوعنا نحن هنتكلم عنه طبعا باختصار، يعني لأنه كلمة الفيزيكال اكزامينيشن فيه فحص يعني كتير وفيه شغل كبير جدا جدا، ودي كلها إن شاء الله لما تجي سنة تانية تجي في الباطنية والجراحة هتعرفوا how to assess أو كيف إنكم تعملوا تقييم وكيف تعملوا فيزيكال اكزامينيشن لكل الجسم بتفاصيله. نحن هنا هنختصر بس زي ما بنتكلم عن يعني المبادئ أو البيزك الأساسيات عن كلمة الفيزيكال اكزامينيشن. طيب الفيزيكال اكزامينيشن a nursing assessment includes the physical examination, the observation or measurement of signs which can be observed or measured, or symptoms such as nausea, vertigo, which can be felt by the patient. يعني هنا داير يورينا انه الفيزيكال اكزامينيشن هو اساسا جزء من النيرسينج اسسمنت، لان الاسسمنت معناته التقييم او تقييم حالة المريض. بما ان نحن بنغيم من ضمن الحاجات اللي نحن بنغيمها بنتبع طريقة اللي هي عشان نغيم من الطريقة نحن الفحص البدني. دي واحدة من الوسائل اللي نحن ممكن نخضع لها بالنسبة للفيزيكال اكزامينيشن. والفيزيكال اكزامينيشن ممكن يكون باي اوبزرفيشن، يعني ممكن يكون عن طريق ملاحظة، ممكن يكون ميجرمنت قياس لعلامات معينة، أو معرفة شنو أعراض معينة. وهذه الأعراض مرات طبعا ما بتصل إلا عن طريق ما بيشعر بها إلا المريض. يعني نحن ما كنيرس ما بنعرف إلا الساينس، بنعرف العلامات، ولكن لا يمكن إنه نعرف شنو السيمبتومز. وإن كان ممكن نخمن، يعني مثلا زي الساينس زي البين مثلا، زي المتألم، يعني هو اللي بيحدد لي انه هو متألم في الحتة الفلانية وكده. لكن احيانا برضه انا ممكن اشعر ان الزول ده ما طبيعي، بقدر اقول انه ما طبيعي، لكن ما بقدر اقول ان الزول ده متألم. ألمه وين، درجة الألم شنو، ده ما بيشعر بها الا شنو المريض. فبتعتبر هنا شنو symptoms بالنسبة لنا. يبقى الساين اند سيمبتومز هي برضو وسائل من وسائل معرفة أشياء كثيرة جدا، أو ممكن نستخدمها أو نستفيد منها في النيرسينج اسسمنت. طيب the techniques used may be include inspection, palpation, auscultation, and percussion, in addition to the vital signs of temperature, blood pressure, pulse, and respiration rate, and further examination of the body system such as cardiovascular or muscular skeleton system. يعني التكنيك او التكنيك اللي بنستخدمه نحن لما نيجي نتكلم عن الفيزيكال اكزامينشن، عايزين نعمل فحص بدني بالنسبة للشخص، التكنيك اللي دايما نحن نستخدمه هو لازم يكون فيه نوع من المعاينة، الإحساس، السمع، الضرب أو الطرق على حتة معينة، بالإضافة إلى إن إحنا بنستفيد من الميجرمنت زي الفيتال ساينس اللي هي زي شنو بودي تمبريتشر بنقيسه من الفيزيكال اكزامينشن، لأنه بيورينا درجة حرارة الجسم كم عن طريق الميجرمنت طبعا. وعندنا البلس، وممكن يكون الريسبيريشن ريت، وممكن بالإضافة لذلك نحن ممكن نعرف البودي سيستم، يعني بعض الأشياء
في اللي هو زي الكارديوفاسكولار سيستم والماسكولار سكيلتون شنو سيستم. والكارديوفاسكولار سيستم ده ذاته ممكن اللي هو الميجرمنت فيتال ساينس برضه يوضح لنا البالس والريسبيريشن و الى ذلك. طبعا برضه نحن ممكن نعرف المسل سكيلتون من عن طريق الاوبزرفيشن يعني او الملاحظه. نلاحظ مثلا العضله دي ما كده، العظم ده مكسور، الايد دي ما عديله. يعني كل الحاجات دي نحن ممكن نحس بيها ونقيمها نحن، ودي بتعتبر نوع من الفيزيكال شنو اكزامينيشن. يبقى الفيزيكال اكزامينيشن يا اخوانا هي عبارة عن فحص بدني، وهو بيعتبر جزء اساسي من النيرسينج اسسمنت. لانه نحن لو عملنا الفيزيكال اكزامينيشن معناته بنقدر نعرف كل الحاجات الطبيعية والغير طبيعية في جسم الشخص المعني. وزي ما قلت لكم احنا هسه هنا في البيزك نيرسينج او في الفاندمنتال اوف نيرسينج دايرين نتكلم بس عن الحاجات الاساسيه، يعني المفاتيح دايرين نفتح لك بس. لكن ان شاء الله وبعد ذاك حتخش جوا لما تصل سنه ثانيه وتمشي الباطني او الباطني والجراحه هتتعلم اكثر how to apply the physical examination. طيب لو جينا شفنا الاسبكتس اوف ذا فيزيكال اسسمنت، اول حاجه يعني ممكن واحد يسالنا سؤال يقول لنا يعني، او سؤال بصوره مبسطه جدا جدا يقول لنا يعني شنو الهدف شنو يعني من الفيزيكال اكزامينيشن. طبعا ده سؤال يعني واحد ممكن يقول والله ده سؤال يعني ما منطقي. لو نحن اصلا عرفنا كلمه الفيزيكال اكزامينيشن هو معناته الفحص البدني، معناته اوريدي نحن عارفين الهدف من الفحص البدني. لكن ممكن واحد يقول لا يا اخي ممكن يقولها لنا كده في شكل نقاط يعني عشان نستفيد منهم. نحن عشان كده ممكن نقدر نقول لك في شكل نقاط. البيربس اوف فيزيكال اسسمنت، الهدف من الفحص او التقويم البدني او التقييم البدني شنو؟ screening of the general well being. دايرين نشوف نعمل مسح عام للصحة بتاعت الشخص ذاته. يعني اخواننا ما بالضرورة انه الفيزيكال اكزامينشن الا نسوي له الزول عيان، لا، ممكن نسوي له الزول غير عيان. وصلا بالمناسبة يعني انه الفيزيكال اكزامينشن اي شخص سنويا مفروض يعمل فيزيكال اكزامينشن. في ناس مفروض يعملوا ديلي فيزيكال اكزامينشن. زي منو مثلا؟ زي طبعا احنا هسه عارفين انه في ظاهرة انه مثلا في دايما سرطان بتاع الثدي كتير، فنحن بنطلب دايما من النساء او الفيميل انه ممكن يوميا يعملوا فيزيكال اكزامينشن لشنو؟ للبريست during the passing، اثناء الحمام يكون عندهم مراية في الحمام ويعملوا هم شخص براهم يعملوا فيزيكال بمعنى انه شنو؟ يتحسسوا، يشوفوا بعينهم في حاجة ما طبيعية في البريست كده عشان من بدري يقدر يمشوا. ده عشان كده بنعمل السكرينينج اوف ذا جنرال ويلينج بين. دي مفترض اي زول يسويها كل سنة على الاقل انه يسوي. لكن طبعا احنا دولة فقيرة ودولة تعبانة، ما بنمشي للمستشفى وما بنمشي للدكتور ما لم نعيا، ما لم نبقى تعبانين. النقطة الثانية validation of complaints that cause the patient to seek health care. بعد ذلك بنعمل للتحقق من حاجة بيشتكي منها المريض من ناحية صحية. يعني بيجي يقول لي مثلا عندي أي شيء، طبعا لو قال لي والله عندي ألم هنا مثلا خدت في صدره مثلا، ما معناته بس أجيب على الصدر أشوف الصدر، لا، في حاجات لها علاقة في أمراض قد تكون هي ألوان محولة، يعني هي المكان الأساسي ما هو هنا، تكون أماكنها غير هنا. فأنا لازم أعمل له فيزيكال عشان أتأكد 100% الزول ده بيشتكي من وين، يعني هو فعلا في المكان اللي هو بيشتكي منه ولا في حتة تانية من الجسم. الحاجة الثانية monitoring of the current health problem. برضو بعد ما نحن شخصنا وعرفنا الزول، الفيزيكال اكزامينشن ما بجي في حد انه خلاص عرفنا الزول وانتهى موضوعنا، لا، برضو بنراقب بالمريض كل مرة بنجي نعمل له تشيك زي الفيتال ساينس. يعني
احنا كل ساعتين كل يوم كل بعد كم يوم بنجي الضغط وكده كلها لازم، وكل مرة الدكتور بيعاين للمريض بيلاحظ لهم بيشوفه بدأ يتحرك، كلها دلالة على انه هو to observe to monitoring the patient during the شنو الديزيز او البروبلم بتاعه. فنحن برضو يكون متواصلين به، لانه بدينا بيعكس لنا هل المريض ده ماشي في تطور ولا ماشي في تأخير. الحاجة الثانية يا شباب هو formulation of diagnosis and treatment. لما انت تعمل الفحص البدني وكده وتطلع زي ما بقولوا يعني حاجة مختصرة، وتقوم خديت يعني 3-4 حاجات انت شاكي فيها، فبعد ذاك الحاجات دي عشان انا افصل بين الثلاثة ديل لازم اعمل تشخيص، اعمل صيغة بتاع التشخيص، اقول له والله يمشي افحص لي الدم، افحص لي الوايت بلاد سيلز، والله يمشي اعمل لي اشعة، والله اعمل لي كده. دي كلها جات من وين؟ بعد ما انا حددتها بالفيزيكال اكزامينشن. انا داير شنو؟ ما انا هنا اختصرت المحل وقصرت الموضوع وحصرته في حتة، بس الحتة دي اللي انا حصرتها فيها 1 2 3 مثلا، عشان انا ازيح الشك باليقين لازم اعمل له شنو؟ تشخيص. طيب بعد ما عملت التشخيص وتأكدت 100% معناته انا لازم اضع عليه صيغة علاجية. بعد ذاك اوري انه بعد ما عملت الفيزيكال اكزامينشن اقدر اعرف شنو العلاج، نوعية العلاج اللي هي بعد الفحص اتضح لي الزول ده عنده شنو، بعد ذاك اديها للمريض. فدي من الحاجات المهمة اللي لازم ننتبه لها. لا ده الادوات الاكيوبمنت فور فيزيكال اكزامينشن، الادوات اللي نحن بنحتاج لها لعملية الفحص البدني. الادوات دي هي عبارة عن مثال للادوات، ما قد تكون كل الادوات المطلوبة نحن المفروض نعملها، لكن هي جزء منها اللي هي required، ممكن يكون optional بالنسبة لنا. السيتسكوب معروف، عندنا السماعة وعندنا التنج بليدز وعندنا البين لايت وعندنا التاب ميجر وعندنا الاسفاغومانوميتر وعندنا الريفلكس هامر وعندنا السيفتي بين، وعندنا الجلوفز وممكن يكون في جوز وممكن يكون في بين وفي ممكن اللوبريكانت ونيزل سبيكلوم، وممكن يكون في تانك فور او التانينج فور اللي هو 128 هازارد وكده. ممكن يكون عندنا الاوتو اوبسالميك اللي هو منظار للعين. ودي كلها ادوات هي امثله للادوات، ما كل الادوات اللي نحن ممكن نحتاج لها، لكن دي هي عباره عن امثله بالنسبه لنا. طبعا السلايد ده بيورينا واحدة من الأدوات اللي بنستخدم بنسميها الفاجينال سبيكليوم أو السبيكلوم. الفاجينال سبيكيولم دي هي طبعا زي المنظار المهبلي، ودي بيستخدموها للفحص أو لو عايزين يعمل أي تشخيص أو نظرة داخلية بالنسبة للمهبل بتاع المرأة. شوفوا الصورة دي كويس عشان تقدر تعرفوا. الصورة دي برضو بتورينا السبيكولوم، السبيكولوم بتاع النيزل سبيكولوم اللي هو زي الفاجينا سبيكولوم اللي هو بنشوف بيه هنا، بدل ما هناك نشوف بيها الفاجينا هنا بنشوف بيها الأنف بتاع المريض من داخل الأنف، نقدر نشوف نحن إذا كان في أي حاجة طبيعية ولا غير طبيعية بالنسبة فدي نوع من السبيكولوم. طبعا ده النوع اللي هو التنجينج الفورك اللي هو عبارة عن برضه من الأدوات اللي بتستخدم لقياس السمع، حاسة السمع. فدي برضه وهي ممكن تكون في ست منها، يعني مجموعة كبيرة منها، ما واحدة، أكتر من واحدة ممكن تكون مجموعة موجودة فيها. فدي نوع منها لابد أن نكون إحنا برضه حريصين نعرف الشكل ده لما نشوفه في المعمل نقدر نميزه هو شنو.
ده طبعا معروف للجميع في السلايد اللي قدامنا ده. السكوب أول من الأدوات طبعا اللي هي كل طالب بيعرفها، ودي عرفناها من الفيتال ساينس وبنستخدمها كتير جدا جدا لقياس العلامات الحيوية، بنقدر نعرف بها الضغط، وممكن حتى نعرف بها البلس اللي هي زي الإيبيكال بلس، ودي معروفة بالنسبة لنا، ودي مهمة. وما أظن في عنبر أو في وحدة أو في جسم ما بتلقى فيه سماعة، ونقدر نقول ده الرمز الأساسي بالنسبة لناس الميديكال شنو فيلد، اللي يقدروا يعرفوا بيهم إنه ديل هم أطباء، هم ديل شغالين في الحق الطبي. طبعا ده سنيلز تشارت. سنيلز تشارت دي هي طبعا يعني عبارة عن مخطط بنقدر نعرف به أي خلل في العين زي قصر النظر وطول النظر. و السينيال الشارت اللي هو بيكون في أنواع كثيرة من الشارتات دي بالمناسبة وأشكال كثيرة، وفي كلها في النهاية بتهدف إلى معرفة الخلل في الموجود. فزي ما أنا قلت هي كل الأدوات اللي نحن شايفينها قدامنا هي عبارة عشان نقدر نميز بها الحاجات، ودي بتورينا المدخل بتاعنا بالنسبة للفيزيكال اكزامينيشن، ونقدر نقول يا داب يا هادي يا لازم نحن بنفتح الباب عشان نقدر نعرف به.